ناصر منسي في الادوار الهجوميه. نشوف امامنا هنا الافكار وتوظيف الفريق الجنوب افريقي، وايضا كان بطل الزمالك في 2019 و2024 امام نهضه بركان. شوف الجمهور، جمهور الزمالك في كل الاوقات خلف الفريق. لمسه يد على احمد شريف. لسه الاداء تشعر بان هناك نوع من الضغط النفسي، الضغط العصبي، لان بيلعب امام فريق كايزر تشيفز اللي عنده فرصه الفوز، عنده فرصه التعادل، وايضا لديه يعني كل الاحتمالات وفقا للنتيجه تطلع الى خارج الملعب. لم يتمس النهارده بيلعب ماكو، اثنين لاعبين مهمين قوي على فكره غايبين، ماكارسي الظهير الايسر، وايضا غياب برضه الارتداد امامنا هنا اللاعب ميمودي رقم 13. شوف واضح ان تونس انطلاقه امامنا هنا. ادي خطير ميمودي المساحات، لكن شوف الونش مقفل، الونش ادي ندلوفو، لكن برافو محمد شحاته، وهناك رايه وتسلل. الطاقم السوداني بقياده حكم مباراه اليوم السيد محمود اسماعيل شنتر حكم اللقاء السوداني. ناصر لما حلوه قوي، ناصر يرجع مره ثانيه، احمد شريف يا ولد تمريره حلوه، بيتزيرا بدا الزمالك يحاول بيتزيرا المرور، لكن الضغط مره ثانيه يجيبها نادي الزمالك. محمد اسماعيل يعيشوا الكرات العرضيه الراسيه، لكن ما حدش مكمل، ترجع مره ثانيه محمد شحاته، بدا الزمالك محمد ابراهيم، ولكن التغطيه الدفاعيه ميمودي قاريين الزمالك كويس، مراقبين مفاتيح اللعب، التحول السريع من جانب كايزر تشيفز اماميه خطير. خلي بالك اللاعب رقم 32 امامنا قوي اللاعب فلافيو دا سيلفا، اللاعب اللي عنده جنسيه برتغاليه لكن هو اصوله من غينيا بيساو. امامنا هنا اللاعب راس الحربه رقم 32. الان الفرصه للزمالك، اول كره لكن اتعملت حلوه، عده نقلات جميله الحقيقه، واحمد شريف كان ممكن سجل في ديكاداها، وسجل في كاس العاصمه في مرمى النادي المصري، وسجل هدفين في لقاء كهرباء الاسماعيليه، يضيع اول فرص اللقاء بعد 14 دقيقه. كان ممكن قوي الزمالك. ادي امامنا هو الكره اللي سجل منها على فكره شبهها كده في مرمى فريق كهرباء الاسماعيليه، وبرده تسبب في هدف كان لعدي الدباغ. الكره كده اتسدت من حارس كهرباء الاسماعيليه، وكان كملها ناصر مارسيا، ولكن معاها ركله ركنيه للزمالك. فرصه كبيره، لكن ناصر كان ممكن يلعب له هدف، لكن خلاص بدات الامور. على فكره باللاعبين اللي ظهروا مع نادي ميلودي سان داونز. وامامنا هي كره، بص في العمق اللاعب ميسي مانجو، وادي التسديده لمست في فاول لبراندون بيترسون. شوف داخل امامنا جورج ماتولو رقم 22 بقوه. بص الكره والاعاده امامنا هنا، ادي الاعاده. بص هنا سقوط حسام عبد المجيد على قدم اللاعب ماتولو في اللقطه اللي فاتت، لكن فرصه احمد شريف اللي راحت فوق المقص. ادي امامنا الجهاز الفني هنا كابتن معتمد في انتظار الهدف الاول. 6 مشاركات للزمالك في هذه البطوله. الزمالك مطالب علي نادي كايزر تشيفز امامنا هنا في هذه الكرات، لكن يقابل ناصر منسي من اقرب نقطه. كره اماميه، بيتزيرا حط جسمه، هجمه وتحول للزمالك، وهنا البطاقه الصفراء، وحكم اللقاء يدي تحت الفرصه للكره الاماميه، ولكن فاول. سابقا عندما اقصى الزمالك من دور ربع نهائي، وكان المصري خرج امام نهضه بركان ايضا من نفس الدور. استلام على طول هنا اللاعب مابوي سرعه وانطلاق، عدى المره دي اللاعب فلافيو دا سيلفا، لكن برافو يا وينش، الونش قفل. وادي امامنا ايشو ويطلع بيها، لسه الكره في الملعب، لسه الحصار امامنا هو موجود، ومره ثانيه ايشو ملعوبه على طول، الكره ملعوبه. ادي امامنا استلام من جانب محمد شحاته، لمسه المره دي، فرصه، اول كره من عدي الدباغ امامنا هو دقيقه 26 في تسديده. بص دخل في العمق عدي الدباغ وسدد كره حلوه كره، ولكن حارس المرمى بيترسون امام الركنيه القصيره. بيتزيرا ملعوبه حلوه، الونش الارتقاء، لكن الكره الثانيه مهمه قوي، والتحول تمس يلعبها اللاعب جيمس مونيانا. عدت الكره تصل الى فلافيو دا سيلفا، حاول امامنا بعد مرور 30 دقيقه حتى هذه اللحظه تعادل سلبي. مره ثانيه ابعاد استئناف الاستوديو عبد الله السعيد، لكن هنشوف امامنا الافكار. لسه بدري مره ثانيه استلام اللاعب مابوي. لسه الزمالك حتى الان الربط المطلوب، وادوار
وائل الفرنسي، كل دي لعيبه على فكره يعني كل ليها دور مهم في الفتره القادمه. الونش يشيل على طول، كوبانزا، عبد الله السعيد، السيد اسامه، احمد خضري، عمر جابر، سيفي الجزيري، واحمد حمدي. كره خطيره المره دي، حسام عبد المجيد، كره العاليه يطلع لاعب لليبو، اخطر الكرات، هجمه زملكاويه المره دي، احمد شريف يا ولد لو مشيت يا الونش يلعب كرة الأمامية العالية هنا. الكرة الثانية مهمة، الكرة الثانية لازم تروح أحمد شريف توقعها يا أحمد، توقشوا يغلطوا هنا على طول. إيشو استلام المرة دي، مرة ثانية التمريرة، لمسة بيتزيرا. ان التعادل يدخلوا في حسابات بقى بانتظار مباراة المصري. وانطلاقة ادي أحمد شريف، كرة العرضية راضي، محمد إبراهيم بالجنب اليمين، محمد ابراهيم يختار يعمل الكروس من مسافه بعيده، الكره العاليه بتفلت يا ولد يا ناصر، يا ولد يا ناصر، شفت خلق موقف هجومي، طلع كره بانسيابيه مكمل لك حلوه اول مره دي. احمد شريف جرب حظك يا راجل، جرب حظك يا راجل، يلعبها برعونه شديده جدا. كان من الممكن ان تمرر الكره بشكل افضل لعدي الدباغ، يضيع احمد شريف فرصه كبيره للزمالك في الدقيقه 37. لكن اللي خلق الموقف الهجومي ده لمسه ناصر منسي اللي عنده من الامكانيات والقدرات الحقيقه مميز جدا. 52 كثير مما يحصل عليه حاليا في هذه الفتره. تمريره مره بيتزيرا، تحرك حلو قوي بيتزيرا مع احمد شريف، بيتزيرا واحمد شريف يلف كوره، الكره الراسيه لكن حكم اللقاء امامنا اهو، حكم اللقاء مدي فاول لان في ارتقاء من عدي الدباغ مع المدافع ماكو. فتره من الفتره اماميه، ايشو حاول يلعبوا على الاطراف امامنا هنا عن طريق فلافيو حسام مره ثانيه. دايما من الفرق اللي بتدخل في هجمات الزملكاويه اللي ظهر فيها سرعه في الاداء فاوجدوا مساحات شكلت خطوره. ناصر منسي حضن على كورته، ناصر فاول في مكان حلو، محمد شحاته يعلق كره عاليه، كرات الراسيه، الكره الثانيه مهمه، عدي الدباغ، موتولو وعدي الدباغ، وتطلع ركله ركنيه ثالثه للزمالك. لكن لم يسجل الزمالك حتى هذه اللحظه. محمد شحاته يلعب ركنيه على القائم الاول، مستنيها الونش لكن تعود مره ثانيه. محمد شحاته يعيدها راسيه، حسام عبد المجيد، ولكن كره تصل الى براندون بيتا الزملكاوي على فترات. مره ثانيه هنا بيتزيرا، كرات العاليه، كره ثانيه مهمه توقعها ناصر منسي امامنا، عدي لكن احمد شريف يحاول امامنا. محمد شحاته يعكس كره حلوه، الراسيه عايز يضمنها قوي. شوف هنا من فرط الحرص عايز يضمنها باقصى ما يمكن. حاجات دي يقول لك بقى خدها صريحه، خدها براسك زي ما تيجي. لكن هو برضه اكتر من كوره، اكتر من فرصه، مع تسديده وحيده كانت من جانب اللاعب لليبو كانت الاخطر، وادي على طول يطلع ويمسك المره دي مهدل. كان في مجموعه سيمبا والاهلي وكان هو موجود امامنا، ودي كره عاليه المره دي وحارس المرمى طلع بيها. لكن اول هنا امامنا الانطلاقات عن طريق اللاعب ميمودي يحاول يعدي، لكن المره دي التغطيه الدفاعيه. برافو. مباراه سموحه، عبد الله السعيد امامنا هنا بيعود، امامنا هو يشارك. اول تبديلات الزمالك بدخول عبد الله السعيد في شوط اللقاء الثاني. الزمالك اسماعيل ومحمد شحاته في وسط الملعب. هجمات كايزر تشيفز اللي بيحاولوا يخليها ميمودي يلعب كره في الجانب اليمين، ميمودي يتقدم امامنا هنا اللاعب مونيانا، لكن يطلع بقى مع دخول عبد الله السعيد وتحول بيتزيرا الى الطرف الشمال. هنشوف بقى الوضع هيبقى عامل ازاي في شوط اللقاء الثاني. مره ثانيه اللاعب نضلوفو سقوط نضلوفو، تطلع الى هدوء والتوفيق امام المرمى لحسم اللقاء ومباراه في المتناول. مره ثانيه هنا محمد ابراهيم يتقدم، محمد ابراهيم يعكس كره عرضيه لكن ابعاد الكره الثانيه مهمه جدا، يشيل على طول اللاعب ميمودي، دايك فتوح. وكذلك امامنا هو بيتزيرا في هجمه يحاول المرور بيتزيرا لكن العمق مقفول. مره ثانيه الضغط المره دي قطعها حلو قوي محمد شحاته، عملها حلو قوي محمد اسماعيل. بيتزيرا يكمل له المره دي، محمد ابراهيم يلف عرضيه حلوه، عدت يا عبد الله، عدت اول كوره، اول مره نشوف امامنا هو المسانده الهجوميه. محمد ابراهيم لسه الهجمه زملكاويه، عبد الله السعيد يلعبها لبيتزيرا لعبد الله، لكن المره دي على طول تعود الى حارس المرمى الحارس بيترسون. شكل هجومي اخر مع دخول عبد الله بقول لحضراتكم لما شارك ميمودي خطير اللاعب ميمودي هدف الفوز في مرمى زيسكو امامنا اللاعب اللي سدد رقم 13. اول خلصها حلو قوي ناصر منسي، متطرفه الكوره لكن يخلق موقف حلو ويلعب كوره راسيه. الهدف الاول ناصر منسي الاسطوره الى اللاعب اللي امامنا هو يسجل. بيتزيرا اغلى اهداف بيتزيرا. الزمالك يتقدم في الدقيقه 53
منسي. شفت الادوار هنا، رحل ناصر منسي خد الطرف اليمين، وياتي امامنا هنا البرازيلي اللي بيسجل الفينا بيتزيرا ضربه راسيه حلوه. الهدف الزملكاوي الاول، هدف الزمالك الاول. الفارس الابيض امامنا هو بيسجل عن طريق البرازيلي بيتزيرا بضربه راس ما بتظبطش معاه، لكن المره دي ظبطت. لكن عرضيه ناصر منسي وتحرك ناصر منسي، والمدرج الزملكاوي يحتفل باول اهداف هذه المباراه. شوف امامنا السعاده، ناصر منسي وبيتزيرا. ادي بيتزيرا اللي عنده روح وكان فقد كده شويه يعني الحماس، لكن بدا يعود. شفناه في مباراة سموحة بدأ يستعيد حماسه ويستعيد رونقه مع نادي الزمالك. سجل في مودرن سبورت في الدوري. لكن بص الكرة، بص عدي عاملها حلوة قوي. ناصر منسي التحرك رائع. شوف بقى بيتزيرا 95 هدف خلال مشواره، سجل منهم 68، والنهارده بقى صناعه جديده اهي 14. بدا يمسكوا كرة في وسط الملعب، تبادل كرات، ندلوفو التمرير بلاش السقوط. امامنا اهو الكرة اللي فاتت يدخل مكانه اللاعب جاستون سيدينو. بص ناصر، بص لمح ازاي، بص لمحه وعمل البوصله وعمل العرضيه. يا سلام يا بيتزيرا، يا سلام. بيتزيرا قطع حلو قوي. عدي يحاول ينتظر الدعم، اتحرك له ناصر منسي، يلعبها قصيره. عدي لعبها قصيره لعبد الله السعيد. الزمالك مع فريق بيجيد الحقيقه، هو بيتحرك بشكل مميز. سيدينو، لكن يا ولد على الروح العكس. فرصه تسجيل هدف ثاني. حسام عبد المجيد الراسيه وتعدي الكوره، عايز يلبسها محمد شحاته، ترجع مره ثانيه. ايشو عبد الله السعيد يعلق كرة عالية. عبد الله، خروج حارس المرمى، لكن الكرة امامنا تطلع الى رمية تماس. هنشوف ركله ركنيه ما لحقهاش المدافع. ادي امامنا هنا الحاربيه جميله ارتفعت في القائم، وطبعا الايمن وسكنت الشباك. مره ثانيه بيتزيرا يبحث عن التمرير. يا ولد التحرك رائع، الدباغ، لكن في رايه طبعا، وفي تسلل، وفي حكم اللقاء بيقول له امامنا هو في رايه، ورافع المساعد. امامنا محمد عبد الله ابراهيم. طبعا ما فيش فار في مرحله المجموعه. شوفها الاعاده مره ثانيه، الاعاده. أوه لو في فار كان يبقى فيها كلام. طبعا في حاله الفار بيبقى ويت اند سي، واللاعب بيكمل والرايه تتاخر، يبقى في ديلي من تحديد خارج ارضه. النادي المصري يعني عمل نتائج مميزه جدا في هذه المجموعه، لكن لسه الزمالك بيحاول امامه. قوي يا ناصر، عاملها جميله وقاطع بشكل رائع. قاطع وخد الخطوه وسبق المدافع مونيانا وحولها بضربه راس متقنه في قصه هدف الترشح والصداره في هذه المجموعه. تبديل ثاني وثالث للزمالك في المباراه بدخول محمد السيد بديلا في هذه المباراه. محمد السيد 2021 اماميه كرات السريع. حاول امامنا حسام عبد المجيد، لكن على حساب عدي وعلى حساب محمد اسماعيل. محمد السيد ظهر بشكل مميز في مباراه سموحه، لعبه حلوه قوي لعبد الله. الله عليك يا عبد الله، الله عليك يا حبيبي يا عبد الله. في اللقطه اللي فاتت مع المباراه هو حبيب الكل عبد الله السعيد. عبد الله السعيد يضع الجماهير الزملكاويه في الفرحه والانتصار. اكسب يا زمالك وفرح جماهيرك، هو الشعار اللي رفعه لاعبي الزمالك النهارده في مباراه اليوم. لكن شوف يا ولد محمد السعيد يا جماعه، كره القدم على فكره مش عافيه، كره القدم فيها موهبه. محمد السيد اللي كان احد نجوم منتخب الشباب اللي لعب في قطر هنا في كاس عالم الشباب، واحد اللاعبين الواعدين، استقراره واستمراره مع نادي الزمالك كان شيء مهم قوي. لكن ياتي هنا صاحب الخبره وصاحب القياده وصاحب صاحب دفه الانتصار، هو من يملك دفه الانتصار، يضع الزمالك امامنا. محمد السيد الله واتكل على الله. وعبد الله وضع ثقته في الكره اللي فاتت وخبراته. كره عرضيه خطر، يا ساتر الكره اللي فاتت خطيره اللي فاتت لفريق كايزر تشيفز، وتطلع الى ركله ركنيه ثانيه. مين اللي يشعل مدرجات الفارس الابيض والتقدم ورأسيه وتقليص النتيجه المره دي لليبو؟ كل الحذر. شوف اوقات الفرح بتطغى والتركيز يقل، وياتي امامنا هنا الكونغولي مكابي لليبو ويسجل هدف التقليص في الدقيقه 74. درس امامنا هو لاعب ماباسو اللي دخل بديل في هذه المباراه. شوف كان في تم تبديل ماباسو. بص الاعاده هو اللي جابها على فكره، رقم 19 اللي سجلها امامنا هو ركنيه من جانب اللاعب مابوي.
وضربه راسيه صعبه جدا على المهدي في غياب رقابه لاعبي نادي الزمالك. بص هنا ما بين شيكو بنزا والفريق لا تامل له فريق كايزر تشيف لانه عنده قدره على التسجيل. ناصر منسي مطالبه بلمسه يد ولكن تستمر اللعب يقدم ولسه متبقي يعني اسماء ممكن تدخل ليشاركوا في اللقاء. انطلاقه امام عبد الله السعيد يلعبها شيكو بنزا، شيكو بنزا يلحق بسرعته، يلحق بسرعته، حاول يلعبها على ميمودي محمد ابراهيم، عدى ميمودي خطر كرة من الجانب الايسر لكن يقفل على طول. برافو محمد ابراهيم يرجع ويصحح موقفه ويقفل مره ثانيه. كرة عرضيه من جانب باكو رأسية يشيلها حسام عبد المجيد، خطر الكرة امامنا وضغط بين لاعبي فريق كايزر تشيفز على تضمن ليه 3 نقاط والترشح عن هذه المجموعة مع المصري في هذه المباراة. مرة ثانية كرة تبعت، تمريرة حلوة يا ولد، عبد الله. شوف محمد شحاتة عملها حلوة قوي. عبد الله السعيد يلعبها في المساحة، ادي المساحات اللي ممكن الزمالك يستغلها. ادي انطلاقة بيتزيرا يبحث عن الدعم لكن اتأخر وسط هذا العدد. قرب له عبد الله، يرجع لعبد الله يا ولد يا عبد الله، يلعبها لبيتزيرا، العرضيه يحضر نفسه ناصر منسي لكن تعود. تمريره حلوه، انطلاقه المره دي محمد ابراهيم زق وروح، محمد حط جسمه، محمد لكن تطلع الكوره الى خارج الملعب الى ركله مرمى.